السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو الأول ديال سلسلة شروحات المادة ديال الماركتينغ دو باز الخاصة بالسيمستر 1. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله البارتي 1 نحاول أن نبدا لكم ليكسبليكاسيون ديال هذه المادة ديال الماركتينغ دو باز اللي هي مادة مهمة جدا في السيمستر 3. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غنبدا لكم بالانتروديكسيون ديال لي كور، يعني غادي نهضر لكم على الديفينيسيون ديال الماركتينغ، على لي زوبجيكتيف ديال الماركتينغ باش تقدروا تفهموا الدرس من الاول. نبداو ليكسبليكاسيون ديال الكور. قلنا نبداو بلانتروديكسيون ديال الكور. اول حاجه ديفينيسيون ديال الماركتينغ. دونك لو ماركتينغ بالعربيه هو التسويق. Le marketing est le processus de planification, de réalisation, de la conception, de la détermination du prix, de la distribution et de la communication des idées, des biens et services dans le but de générer des échanges qui satisfont les objectifs individuels et organisationnels. هذا définition الأول. من الديفينيسيون شنو عندنا؟ في الديفينيسيون قالوا لنا بأن le marketing est le processus de planification. يعني واحد الماركتينغ هو واحد العمليه ديال التخطيط. دونك الماركتينغ هو مجموعه ديال لي زاكسيون اللي كتدخل في بلانيفيكاسيون ديال لونتربريز. دونك لونتربريز اي لو بروسيسوس دو بلانيفيكاسيون، يعني واحد العمليه ديال التخطيط بالنسبه لونتربريز. دو رياليزاسيون دو لا كونسيبسيون. لا رياليزاسيون c'est-à-dire la mise en œuvre، يعني التحقيق ولا التطبيق de la conception ديال التصميم، يعني تصميم خاص عنده علاقه بلا بلانيفيكاسيون بلا استراتيجي ديال لونتربريز. de la détermination des prix، يعني الماركتينغ راه هو واحد لو بروسيسوس، واحد العمليه ايضا كيحددوا بها الاسعار، لان الماركتينغ هو الوسيله باش كنسوقوا المنتوج ديالنا بالنسبه للونتربريز. وباش نقدر نسوق واحد المنتوج راه داكشي اللي عنده علاقه بالبري، لان الممكن هذاك البري هو اللي يجيب لينا هذاك لو كونسوماتور ولا هذاك الكليون اللي يقدر يشري لنا هذا البرودوي ديالنا. دونك الماركتينغ راه ايضا واحد لا بروسيسوس دو ديترميناسيون دو بري، دو لا ديستريبيسيون اي دو لا كومونيكاسيون دي بيان اي سيرفيس. ايضا الماركتينغ هو لا ديستريبيسيون اي لا كومونيكاسيون، يعني التواصل ديال ديال لي زيدي، يعني الافكار ديال لي بيان اي دي سيرفيس. حنا قلنا بان الماركتينغ يعني هو التسويق، يعني كنسوقوا له برودوي ديالنا، نسوقوا له برودوي ديالنا، يقدر يكون ايدي، يقدر يكون بيان يقدر يكون سيرفيس. دونك هنايا الماركتينغ واحد البروسيسوس دو ديستريبيسيون، يعني كيساعدنا باش نوزعوا ولا نديروا لا ريبارتيسيون ديال هذا البرودوي هذا باش نبيعوه، باش نقدروا اننا نجلبوا هذوك لي كليون. دونك dans le but de générer des échanges qui satisfont les objectifs individuels et organisationnels. قلنا ان الماركتينغ واحد البروسيسوس دو بلانيفيكاسيون ديال التخطيط، واحد التطبيق ديال واحد التصميم كديروا لونتربريز، كنحددوا به الاسعار، كنفرقوا به وكنتواصلوا به مع لو كليون باش يقدر يشري لنا هاد لي بيان سيرفيس. ولكن هذا الهدف ديالو شنو هو؟ دو جينيري دي ايشونج، يعني باش نديروا واحد التبادل qui satisfont les objectifs individuels et organisationnels. يعني الهدف ديال الماركتينغ هو ان نلبوا دوك الاهداف الفرديه واللي خاصه بلونتربريز، لان اي اونتربريز ضروري عندها اوبجيكتيف. شنو هو الاوبجيكتيف الاول ديال لونتربريز؟ الفيناليتي ديال لونتربريز هي انها كريي واحد لا ريشات، يعني تحقق واحد الربح. دونك باش نقدروا نحققوا واحد الربح راه ضروري خاصنا لا برودكسيون ديال واحد لو بيان سيرفيس اللي خاصنا نبيعوه في لو مارشي. باش نقدر نبيع هاد لو بيان سيرفيس في لو مارشي دونك خاصني واحد الوسيله باش نقدر انني نوصلوا للكليون، وهاد الكليون ناتيغيه باش يجي يشري. دونك هذا هي لا بروسيسوس دو ماركتينغ اللي كدير العمليه ديال الماركتينغ. شوفوا دابا الديفينيسيون الثاني. Définition الثاني هو le marketing est à la fois un processus social et un processus de management par lequel les individus et les groupes satisfont leurs besoins et leurs désirs au moyen de la création, de l'échange de produits et de services ayant une valeur pour autrui. Donc le marketing هو واحد العملية، ولكن هذا البروسيس c'est un processus social، يعني واحد العملية عندها علاقة بلا سوسيتي. كومون سا؟ لأن الماركتينغ علاش كنديرو الماركتينغ؟ كنديرو الماركتينغ باش نسوقو واحد لو برودوي،
نسوقوه علاش نسوقوه لي كليون لي كونسوماتور. هاد لي كليون شنو هما؟ سو سون دي مومبر دو لا سوسيتي، هما هاد الافراد في المجتمع. دونك لا ماركتينغ هو واحد العمليه اللي عندها علاقه بالمجتمع، لان كنسوق واحد البرودوي للمجتمع. تشوفوا هادشي في لا سيغمونطاسيون، كيفاش اني كنديكوبي لا سوسيتي ولا كنديكوبي لي زانديفيدي ولا لي كونسوماتور بور دي جروب ايموجين على حساب لو نيفو سوسيال ولا حساب دي كريتير غنشوفوا ان شاء الله من بعد. دونك ان الماركتينغ واحد لو بروسيس سوسيال، لاني كنسوق هذا البرودوي هذا لا سوسيتي. اوسي ان بروسيسوس دو مانجمنت، يعني الماركتينغ هو عمليه داخله في المانجمنت. حنا قرينا المانجمنت في الاس 1 والاس 2، شفتوا المانجمنت كيفاش كدير لا بلانيفيكاسيون، لي فونكسيون ديال المانجمنت، لورغانيزاسيون، لونفيرونمون، لقيتو هادشي كلشي داخل في المانجمنت، لي استراتيجي اكسيتيرا. دونك لو ماركتينغ راه عنده نفس داكشي اللي كنخدمو في المانجمنت، يعني راه هو اوتي دو بلانيفيكاسيون organisationnel, stratégie, etc. Donc, le marketing est à la fois un processus social et un processus de management par lequel les individus, les groupes satisfont leurs besoins. يعني le marketing هي واحد العملية قلنا اجتماعية وكتدخل في le management اللي من خلالها les individus على الأشخاص et les groupes satisfont leurs besoins سواء كان كونسوماتور ولا كان برودكتور، يعني لونتربريز. كل واحد راه كيساتيسفاسي لي بوزوا ديالو، لان الماركتينغ كأنا ككونسوماتور بهذوك الماركتينغ بداك التسويق اللي كدير لونتربريز كنساتيسفي لي بوزوان ديالي، يعني كنشري هذوك لي برودوي لي بيان سيرفيس اللي ممكن ان نلبي الحاجه ديالي. اوسي بالنسبه لونتربريز عن طريق لو ماركتينغ كتسوق لو برودوي ديالها، دونك هنا كتاتيري لي كليون باش تبيع لو برودوي ديالها وتحقق واحد لو بروفيت. Et leur désir au moyen de la création de l'échange de produits et services ayant une valeur produit. Donc le marketing واحد le processus social واحد le processus de management اللي من خلاله les individus سواء كان consommateur ولا producteur يعني entreprise كيلبوا الحاجيات ديالهم والرغبات ديالهم. هادشي كلشي في اطار داك التبادل ديال السلع والخدمات اللي كيكون بين مع الاخر. يعني entreprise عن طريق لو ماركتينغ كتواصل مع لو كليون كتسوق ليه لو برودوي باش يشريه. دونك كتكون واحد لا كومونيكاسيون entre l'entreprise et les consommateurs. Donc le marketing aussi définition اخر. Le marketing est la mise en œuvre des actions destinées à diriger le flux des marchandises ou des services vers le consommateur. Le marketing هو la mise en œuvre يعني واحد l'application واحد التطبيق ديال دي زاكسيون يعني واحد المجموعه ديال لي زاكسيون، ماشي اكسيون عندها علاقه بلي بوت الاسهم، نو هذا اكسيون يعني فعل، يعني تنطبقوا مجموعه من الافعال، مجموعه من الاستراتيجي، مجموعه من لي ديسيزيون. دونك هو تطبيق ديال مجموعه ديال الافكار ديال لي زيدي. هاد لي زاكسيون كتطبق في الماركتينغ ديستيني ا ديريجي. هاد لي زاكسيون اللي كنديرو destiné à diriger le flux. تعرفوا شنو هما لي فلي؟ يعني الديبلاسمون ديال لي مارشانديز et les services pour le consommateur. يعني بعباره اخرى الماركتينغ هو واحد الوسيله اللي من خلالها كنوصلوا هذاك لو برودوي للكليون، كنوصلوا لو برودوي للكليون، يعني كاين واحد ديبلاسمون ديال le produit les biens services vers le client. Donc le marketing هو la technique ولا هاد لي مويان اللي كنستعملوهم باش نقدروا اننا نوصلوا هاد البرودوي للكليون باش يقدر يشريه. définition اخر. Le marketing est la mise en œuvre sur des bases scientifiques de toutes les activités qui concourent dans une entreprise à créer, à promouvoir et à distribuer de façon rentable des produits ou des services en vue de satisfaire la demande présente au futur des consommateurs. Donc, avec la définition, le marketing et la mise en œuvre. يعني واحد التطبيق. عشنا عندنا processus mise en œuvre technique. Le marketing et la mise en œuvre هي التطبيق ديال شي حاجة sur des bases scientifiques. يعني كنعتمدوا على واحد القواعد اللي هي علميه، يعني داك الشيء راه ماشي شي حاجه الياتوار ولا هكا،
دونك شي راه دي باز سيانتيفيك يعني داكشي راه كيكون بيان بلانيفي كيكون بيان اورغانيزي هاد لي بروسيسوس اللي كنديرو في الماركتينغ دونك الماركتينغ هو التطبيق ديال شي حوايج والتطبيق كيكون بطريقه علميه دونك لو ماركتينغ اي لا ميز اون اوفر دو توت لي زاكتيفيتي يعني كنطبقوا هادوك جميع الانشطه توت لي زاكتيفيتي qui concourent dans une entreprise à créer اللي كدير واحد لونتربريز باش تنتجها مثلا لاكتيفيتي ديال لونتربريز كتنتج دي بيان اي سيرفيس دونك الماركتينغ هو واحد لا ميز اون اوفر يعني واحد لا بروسيسوس اللي كدير لونتربريز باش هاد لاكتيفيتي ديالها تكريا يعني باش تحقق واحد لا ريسيرش من هاد لاكتيفيتي اللي كدير دونك باش تقدر تبيع مثلا هاد لو برودوي ديالها à promouvoir aussi pour promouvoir c'est-à-dire pour améliorer par exemple يعني باش تعزز et à distribuer de façon rentable des produits ou des services en vue de satisfaire la demande présente au futur de consommateurs يعني بأن هاد لو ماركتينغ هي واحد التطبيق ديال ديك الانشطه ديال لونتربريز هذيك الانشطه اللي كدار في لونتربريز مثلا النشاط التجاري الانتاج مثلا التسويق اكسيتيرا يعني التعزيز يعني لا ديستريبيسيون يعني التوزيع ديال هاد لي برودوي هادو ولكن هاد الطريقه اللي كنديروا يعني هاد لا كرياسيون هاد لا ديستريبيسيون هادشي كلشي كيكون دو فاسون رونطابل كيفاش دو فاسون رونطابل يعني لوبجيكتيف هو اننا نحققوا واحد لا رونطابيليتي يعني نقدروا نحققوا واحد الربح من هاد لا ماركتينغ من هاد لو ماركتينغ هذا دونك de façon rentable des produits et des services en vue de satisfaire la demande présente au futur de consommateurs. الهدف ديال لو ماركتينغ هذا البروسيس دو ماركتينغ هي اننا نساتيسفو نلبو طلبات لان كونتربريز راه كتلبي الطلبات ديال لي كونسوماتور بالنسبه لي بيان سيرفيس راه ان الكونسوماتور هو اللي كيدير لا دوموند دي بيان سيرفيس والانتربريز كدير لوفر دونك لونتربريز خاصها ساتيسفي لي بوزوان ولا لي دوموند ديال لي كونسوماتور هاد لي دوموند لي بوزوان خاصهم يكونوا بور لو بريزونت et pour le futur donc هذا هو لو ماركتينغ لو ماركتينغ هي هذيك لا ميز اون اوردر ديال توت لي زاكتيفيتي اللي ممكن ان لونتربريز ديرها باش تقدر انها توصل انها توزع هاد لي بيان سيرفيس لهاد لي كونسوماتور باش يساتسفي لي بوزوان ديالهم ولكن الشرط هاد التوزيع ولا هاد الشيء خاصو يكون رونطابل بالنسبه لونتربريز يعني يحقق واحد الربح ليها شوفوا لا ديفينيسيون الاخير حنا درت لكم مجموعه من لي ديفينيسيون تقولوا نتوما لي بروف اللي كيقروا لكم كيدير لكم غير واحد انا حاولت ندير لكم مجموعه من لي ديفينيسيون باش تقدروا تفهموا هاد لو ماركتينغ لان كاين بزاف ديال لي ديفينيسيون دونك لو ماركتينغ regroupe l'ensemble des actions ayant pour objectif d'étudier et d'influencer les besoins des consommateurs, de réaliser en continu les adaptations de la production et de l'appareil commercial en fonction des besoins précédemment identifiés. Donc, le marketing, شنو كيجمع l'ensemble des actions يعني مجموعة ديال الأفعال ديال les actions اللي الهدف ديالهم أننا ندرسوا ayant pour objectif étudier et influencer يعني الماركتينغ هي مجموعة ديال لي زاكسيون اللي كدير لونتربريز علاش كديرها باش تدرس لي بوزوان دو كونسوماتور يعني باش دير واحد الايتود دي مارشي راه واحد لونتربريز ملي كتنتج واحد لو برودوي بغات تبيعو باش تسوقو راه قبل ما تسوقوا ولا قبل ما تجوا راه ضروري خصها دير واحد ليتود دي مارشي يعني درس لينا لي بوزوان دو كونسوماتور درس لينا لي شوا دو كونسوماتور ليغو دو كونسوماتور نيفو دو في دو كونسوماتور اكسيتيرا باش تعرف هذا البرودوي واش غيكون اكسبتي بار لو كونسوماتور ولا لا حتى اوسي باش تعرف هذا البرودوي ديالها كيفاش خاصو يكون واحد البرودوي اللي كي انفلونسي لي بوزوان دو كونسوماتور نقدر انا مثلا ككونسوماتور ما بغيتش واحد البرودوي نقدر غير يكون ماشي هكا كنشوف واحد الاشهار ديال واحد البرودوي دارته واحد لونتربريز كنشوف داك البرودوي داك الاشهار ديالو الطريقه ديال الاشهار وكيهضروا عليه وهذوك لي كاركتيرستيك ديالو وهذا وكسيتيرا نقدر اتيغي يتاثر فيه نمشي نشريه دونك هذه لا ماركتينغ يعني كندرسوا لي
besoins de consommateurs شنو خاصهم وكنديروا دي شوز اللي كاين انفلونسي لي بوزوان ديالهم. واخا يقدر نقول ما باغيش هاد الحاجه ولكن عن طريق الماركتينغ كنمشي نشريها. هادشي كاين بزاف غير كتشوف في الاشهار لا بيبليسيتي كتكون كتفرج مثلا في التلفازه كتشوف واحد الاشهار ديال واحد البرودوي كيوروك هاد الاشهار مثلا هاد البرودوي راه شنو كيدير كيأثر فيك دونك كتمشي ديريكتومون كتشريه لان كاين واحد لانفلونس. دونك هذا هو لو ماركتينغ. aussi de réaliser en continu les adaptations يعني باش نرياليزي en continu les adaptations يعني التكييف de la production et de l'appareil commercial en fonction des besoins précédemment donnés. يعني قلنا ان الماركتينغ هو l'ensemble des actions اللي كدير لونتربريز اللي الهدف ديالها ان ندرسوا ونأثروا التأثير على لي بوزوان دو كونسوماتور وايضا دو رياليزي يعني نديروا نحققوا واحد لادابتاسيون واحد التكييف بين لا برودكسيون الانتاج ou l'appareil commercial يعني بين la fonction de production في l'entreprise et la fonction de commercial في l'entreprise achat commercial في l'entreprise approvisionnement يكون واحد l'adaptation بيناتهم en fonction des besoins précédemment identifiés يعني يكون واحد homogénéité entre la fonction production et la fonction commerciale واحد التجانس بيناتهم واحد التكيف بيناتهم لان في الماركتينغ لا فونكسيون كوميرسيال هي اللي كدير ليتيود ديال لي شوا دو كونسوماتور شنو بغاو شنو خاصهم شنو كيشريو هاد لي كونسوماتور. دونك خصو يكون واحد التاقلم بيناتهم واحد التكييف بيناتهم باش كنقولوا لهم مثلا ها شنو كيبغى شنو كيبغي هذا الدور ديال الماركتينغ باش هادوك الناس اللي خدام في لا برودكسيون ينتجوا لنا واحد لو برودوي اللي يقدر يساتيسفي لي بوزوان ديال هاد لي كونسوماتور ودونك هنايا راه كنكونوا حققنا هادوك لي زوبجيكتيف اللي بغينا. دونك لو ماركتينغ et l'ensemble des actions qui ont pour objectif باش تفهموا نديروا خلاصه هادشي اللي درنا. الماركتينغ هو مجموعه ديال لي زاكسيون اللي الهدف ديالها شنو؟ اول حاجه دو بريفوار يعني بريفيزيون توقع كنتوقعوا عن طريق الماركتينغ كنتوقعوا راه كنديروا واحد ليتود دو مارشي كندير واحد لي بروسيسوس ديال لا بلانيفيكاسيون اكسيتيرا هادشي كلشي كيدخل في لا بريفيزيون لي بريفوار. كونستات يعني باش نحدوا كنحدد هاد لو برودوي اللي يقدر انه انفلونسي لي بوزوان ديال هاد لي كونسوماتور. ستيميلي يعني باش تجذب ولا موتيفي ستيميلي كتستيميلي لي كونسوماتور يعني كدير واحد لو برودوي اللي كيجذب لي كونسوماتور. كريي او رونوفلي لي بوزوان دو كونسوماتور. دونك في الماركتينغ كنديروا لا بريفيزيون توقع تحديد ستيميلاسيون création et renouvellement ديال لي بوزوان دو كونسوماتور. هذوك الحاجات ديال لي كونسوماتور عن طريق لا ماركتينغ راه كنديروا واحد ليتود كنديروا لا بروفيزيون شنو يقدر هاد لي كونسوماتور يشرو كنحدوا عن طريق ليتود كنديروا ستيميلاسيون يعني كنانفلونسي هاد لي بوزوان ديالهم. aussi de réaliser l'adaptation des systèmes de production et commercialisation يعني كنديروا واحد كيف واحد التأقلم بين النظام ديال لا برودكسيون والنظام ديال لا كوميرسياليزاسيون. علاش؟ باش نقدروا نديروا واحد لو برودوي اللي يقدر انه يستيميلي هذوك لو كونسوماتور. دونك خاصو يكون واحد لادابتاسيون بين هاد دو فونكسيون. لو ماركتينغ سي دونك شنو هو الماركتينغ؟ الماركتينغ شنو هو؟ être à l'écoute de l'environnement et de consommateurs يعني لونتربريز عن طريق الماركتينغ خاصها تكون على علم داكشي اللي كيوقع في الانفيرونمون ديالها ولو كونسوماتور اللي كاينين فيها. علاش؟ لان عن طريق الماركتينغ راه كنعرف لي شوا دو كونسوماتور كنعرف لي بوزوان ديالهم باش نقدر ندير واحد لو برودوي اللي يقدر لهم انفلونسيهم. دونك خاص لونتربريز تكون بحال اللي كتسمع تكون حاضره في الانفيرونمون ديالها عارفه شنو كيوقع باش تقدر انها دير واحد البرودوي اللي انفلونسي لي كونسوماتور. اورغانيزي لونتربريز اللي كيدخل في لورغانيزاسيون. الماركتينغ راه كتدخل في لورغانيزاسيون لان لوبجيكتيف ديال الماركتينغ اي ان اوبجيكتيف اورغانيزاسيونيل اللي هو لا ساتيسفاكسيون ديال لي بوزوان ديال لي انديفيدي سواء كان كونسوماتور ولا برودكتور دو لونتربريز. aussi la mettre en place des techniques. الماركتينغ راه هي مجموعه ديال لي تكنيك التقنيات اللي كنستعملوهم باش نقدروا نسوقوا واحد البرودوي واتيري لي كليون. veiller en permanence sur l'évolution de la technologie et la concurrence يعني هنايا veiller en permanence يعني خصنا نكونوا ديما حاضرين على داكشي داك التطور التكنولوجي وهذاك التطور ديال لي كونكورونس اللي كاينين في لو مارشي. يعني الماركتينغ
يعني واحد الطريقه واحد لا بروسيسوس واحد لا تكنيك اللي كتمكننا خصنا ديما نكونوا حاضرين عالمين بداكشي اللي داك التطور التكنولوجي وايضا عالمين بهذوك لي كونكورون ديال المنافسين ديالها شنو البرودويات ديالهم شنو الطريقه باش كيديروا لا كومونيكاسيون مع لي كليون اكسيتيرا. دابا نشوفوا لو رول دي ماركتينغ. شنو هو الدور ديال لا ماركتينغ بالنسبه لونتربريز؟ identifier le segment de consommateur visé. يعني عن طريق لو ماركتينغ كنيدونتيفي كنحدد les segments هما لي واحد لو جروب ديال لي كونسوماتور. دابا في الماركتينغ كنديروا سيغمونطاسيون. سي كوا لا سيغمونطاسيون؟ يعني كنديكوبي هاد لي كونسوماتور ا دي جروب ايموجين كنقسمهم دي جروب اوبجي كل واحد على حسب لي غو ديالو على حسب لي شوا ديالو. دونك الماركتينغ كنيدونتيفي كنقسم ولا كنحدد لي سيغمون. هاد لي سيغمون مثلا ديال لي جون، هاد لي سيغمون مثلا ديال لي فام، هاد لي سيغمون ديال لي زانفون، شنو هذوك واحد شنو كيبغي البرودوي ديالو. دونك كندير دي قسم دي سيغمون باش نقدر نعرف شنو الاستراتيجي اللي خصني ندير باش نسوق هاد لو برودوي ديالي، شنو هما لي برودوي اللي خصني ندير اللي يقدر انفلونسي كل سيغمون بوحدها. mieux comprendre le comportement de ces consommateurs, évaluer leurs attentes et leurs besoins. الماركتينغ الدور ديالها هو ان لونتربريز نقدروا ان نفهموا لي كومبورطمون يعني السلوكات ولا هذوك لي شوا ديال لي كونسوماتور. نفهموا السلوكات ديال الكونسوماتور. مثلا كنديروا الماركتينغ كندير واحد ليتود دي مارشي لي بوزوان دو كونسوماتور نقدر ان نفهم هذا الكونسوماتور شنو هما الحوايج اللي كيأثروا فيه، شنو هي الطريقه اللي كدير باش تقدر هذا الكونسوماتور يجي يشري عندك هذا لو برودوي هذا. علاش كنديروا هادشي كامل؟ بور ايفاليي لوغ اتونت اي لو بوزوان باش نقدروا اننا ايفاليي نعرفوا هادوك لي زاتون ديالو، هادوك لي شوا ديالو، هادوك لي بوزوان ديالو ولا هذاك ديالو، هذاك التوقعات ديالو ايضا الحاجيات ديالو. دونك aussi concevoir, développer et adapter les produits et aux services offrés par l'entreprise afin de les satisfaire. Le rôle de marketing هو concevoir, c'est-à-dire يعني كنتصوروا كنتوقعوا concevoir, développer et adapter les produits et services offrés par l'entreprise afin de les satisfaire. يعني كنتصوروا كنصمموا هاد لي برودوي كنطوروهم وكنكيفوهم يعني كنادابتيهم مع هاد لي برودوي هادو مع هذاك لي بوزوان دو كونسوماتور. دونك هذا هو الماركتينغ. faciliter l'échange entre l'entreprise et les consommateurs de produits ici. يعني الماركتينغ كتسهل لينا ان هاد لونتربريز تسوق لو برودوي ديالها، يعني كيكون واحد ليشونج بين لونتربريز لو كونسوماتور. يعني الماركتينغ هي الطريقه باش لونتربريز كتوصل هاد لو برودوي هذا لو كليون باش يقدر انجوندري اون كرواسونس رونطابل بور لونتربريز. هذا هو لوبجيكتيف الاول ديال لونتربريز. اللي المهم دور ديال لونتربريز هو ان لونتربريز تحقق واحد لا كرواسونس رونطابل، يعني تحقق واحد لو بروفي باش توصل داكشي لي زوبجيكتيف ديالها. نتمنى انكم فهمتوا هذه الاكسبليكاسيون هذه. كان معكم كريم ايكونوميست، ان شاء الله نكمل لكم الاكسبليكاسيون ديتايي ديال هذا الدرس ديال الماركتينغ باش تفهموا باذن الله تعالى.